الله وبركاته. دونك اليوم غندير واحد ليكزارسيس لي زوبيراسيون اوزوال، يعني العمليات الاعتياديه. دونك قدامنا اش كنشوفوا. دونك بيان سور الا بغيتي ترياليزي شي صفحه، الا بغيتي تصوب شي صفحه في الويب كنصوبوها بالاتش تي ام ال بيان سور، وكنقولوا بان اتش تي ام ال سي ان لونغاج ديسكريبتيف، يعني لغه ديال الوصف، وخاصك توصف مزيان الصفحه ديالك. لو وصفتيها مزيان تقدر ديرها. عشان معنيت نوصفها معناها نعرف كل حاجه اش فيها. سي كوا هذا؟ دونك فوزافي واحد لو تيتر، انا هذا تيتر H1 H2 H3. دونك سي ان تيتر. دونك سيغ هادي سي ان لابل فيها فالور 1 واحد لو تكست فالور 1. هذا سي انبوت تيب تكست، هذا لابل 2، وهذا انبوت تيب تكست تا هو، وهادو سو سون دي بوطون. مارش. دونك بالنسبه للستيل استعملنا ستيل ديال بوت ستراب. مارش. دونك شنو هو هذا اللي كنشوفو فيه المربع كله؟ سي ان كونتينر وسط منه كاين فورمولار. بيان سور لا باليز فورم ما كتبانش، ولكن ضروري بيسكو انا نخدم لي زوبجي دان فورمولار، يعني خصني نكري ان فورمولار ياك. وهادو سو سون دي بوطون، كل واحد عنده ستيل. دونك هنا شنو هو الستيل اللي كنعطيو الانبوت تيب تكست؟ كنعطيو واحد الستيل، واحد دي كلاس، بيسكو بوت ستراب شنو هو؟ هي مجموعه كلاسات. دونك الكلاس اللي عطينا لهذا هو فورم كنترول. الكلاس اللي عطى لهذا لا ميم شوز فورم كنترول، كتاخذ العرض ديال الكونتينر اللي فيها كامل. دونك هادو حاولت نغير لي كولور سولمون باش نعطيكم لي ديفيرونت كلاس اللي كيمكن لي نعطي البوطون. دونك هذا اش عطيتو؟ عطيتو كلاس بي تي ان دانجر، يعني لو روج. هذا بي تي ان ساكسس، هذا بي تي ان دارك، وهذا بي تي ان بريماري. دونك سي فغي الدرس ديالنا ماشي على البوت ستراب ولكن على جافا سكريبت. دونك شنو بغيت انا ندير؟ بغيت لوسكو جو كليك سور ان باغمي هاد لي بوطون سويفون لوبيراسيون اللي بغينا، يمشي ياخذ لا فالور اللي كاينه في هاد الانبوت تيب تكست الاول، وياخذ لا فالور اللي كاينه في الانبوت تيب الثاني، ويحقق لي يحط لي النتيجه هنا على شكل جمع او ناقص او في او قسمه. مارش. نمشيو نشوفوا هادشي اللي كنا كنقولوا دابا الصفحه ديالنا. دونك الا لاحظتوا الصفحه ديالنا هنا عندنا واحد الخلفيه اللي بهاد لا كولور. دونك نمشيو نشوفوا. دونك عندنا بادي عطيناه الكولور، ها هو كنشوفوا هاد نيود ولا شي حاجه. دونك ها هو الصفحه ديالنا، يمكن لي نغير الكولور الا بغيت. هذا هو الكونتينر ديالنا اللي شناه صغير. دونك علاش؟ لان العرض ديالو الود 50 ومارجينو غيباش ينزل 5. وهنا درنا ليه فورم كلاس ايكال اليرت دارك. علاش كنعاودوا هاد اليرت؟ باش تزيد توسع لينا ديك الفورمولار ديالنا، يزيد يوسع. مارش. ها الاش 3 اللي قلت لكم. دونك انا اون شوزي اش 3 اوبيراسيون فيزوال. دونك عندنا لابل حطينا فيها لو تكست فالور 1، حطينا الانبوت ديالها. دونك لا شفتوا هنا عندنا لابل تابعها تكست بوكس، شفتيها ولا انبوت تيب تكست. دونك شوفوا معايا مزيان. هنا ديك المره كنت غنفسر لكم اش كتعني فور. دونك هاد فور كنحط فيها لو نو ولا الاي دي ديال هذاك لوبجي اللي كنتمي ليه. دونك هاد اللابل لمن هاد اللابل لهاد الانبوت، وهاد اللابل الثاني لمن الانبوت الثاني. دونك خاصني الفور في 2 تكون الاي دي في 2، فور في 1 تكون الاي دي في 1. مارش. علاش؟ ريغاردي ايسي غندير لكم واحد العمليه جو في اكtualiser. شوفوا معايا ملي كنكليكي على فالور 1 كيتحط لي الكورسور انبوت تيب اللي سميتو في 1، باسكو اللابل عندها فور في 1 والاي دي ديالها هو في 1. الا كليكيت على في 2 كيحط لي الكورسور ديال المعنى ديال فور. مارش. الوغ مانون بغينا ندوزو العمليه ديال الحساب. دونك شوفوا معايا مزيان البوطون اش قلنا؟ الفاليو ديالو بلوس، هذا موان، هذا فوق، هذا ديفيزي. وهذا كما قلت لكم بي تي ان دانجر. هذا بي تي ان جي باش يكون البوطون شويه عريض، بي تي ان ساكسس خضر، دارك هي كحل، وبريماري هو داك الكولور بلو. ودرت ليه واحد الفونت سايز باش يكبر شويه تكست ستيل. دونك فونت سايز هي 20 بيكسل. وهادو شنو هما؟ هذا سي ان اسباس، سي ان كود جافا سكريبت كيعطيني اسباس ما بين لي بوطون. لاحظتوا معايا هنا لي بوطون مفرقين واحد شويه، ما درتش هذاك الاسباس غيتلاصق. مارش. وفي الاخير جيت كرييت واحد لومبلاسمون اللي هو سي ان سبان سترونغ باش يبان شويه كبير. سترونغ هي كبير. وانا درت لي تكست ساكسس باش هذاك لو تكست اللي غنكتب انا هنا. شوفوا معايا الا كتبت شي تكست هنا غادي يخرج فيغ، شتي ها هو. او بيان سور هاد لي تكست غنكتبو هنا بجافا سكريبت. اش كتسمى هاد البلاصه؟ كتسمى انر اش تي ام ال، يعني داخل الكود اش تي ام ال. الوغ غنمشيو دابا شاك بوطون خصنا ناسوسيو ليه واحد لا فونكسيون. نجي لهاد البوطون، نقدر نجي في هاد البلاصه ولا في الاخر ديالو. دونك هاد البوطون ندير ليفينمون اون كليك. اون كليك غالبا تنعطيوها اون فونكسيون. لا فونكسيون نقولوا هنا صوم كما لو نون ديالها، لو نون يكون معبر. اذا الصوم شنو هي الصوم هي واحد لا فونكسيون غتكون في جافا سكريبت. غادي نرياليزيها تو سويت. دونك جو ديسون اون با،
توجور سكريبت ديالنا نديرو قبل البادي او ورا البادي. جو في لا ميتر الانتيريور هنا غنقول لها سيدي سكريبت ياك، ونكتب لا فونكسيون ديالهم فانكشن نسميها سوم كما السميه ديالها، ما خصناش نغلط في السميه ولا ميت. صافي اش قلنا هاد لا فونكسيون سوم تاخذ دي فالور ديالها من في 1 ومن في 2. دونك جو في كري اون فاريابل في 1 اللي هي جافا سكريبت. اش قلنا تاخذ دوكيمنت بوان كويري سيليكتور. غالبا هاد لا فونكسيون نستعملوها بزاف. هاد كويري سيليكتور كتقول ليه اونتر بارونتيز سيمبل كوب دياز في 1 سير خذ ليا سير لذاك لوبجي اللي دياز في 1 الفاليو ديالو فاليو ديال راسكم هنا راه كيعطيكم واحد لا فالور ما تاخذوهاش. اذا اش غيدير غيمشي القيمه اللي غتسيزي انت يحطها في 1 لا ميم شوز باش ما نطولوش الفيديو ديالنا. نديرو ثاني كونترول في وهنا غنديرو في 2 وهنا في 2 صافي مزيان. دابا عندنا لي دو فالور كيف كاين فاريابل ار كي فا اتر ايكال في 1 بلس نقدر ندير لي زيسباس هنا باش ندير داكشي في 2 صافي. حسب دابا في 1 لا سوم ديالي غنمشي نافيشيها في هاد السبان. الوغ اش غنقول ليه؟ غنقول ليه دوكيمنت بوان كويري سيليكتور توجور تنخدم بهادي. الوغ شوفوا معايا مزيان هنا ما غنديرش ديال. علاش؟ لان هادي ما عندهاش الايدي غنعيط عليها بالسميه ديالها سبان. دونك هنا عيط لها بسميتها ديريكتومون اللي هي باليس سبان باسكو عندي وحده اللي اسمها سبان ما عنديش بزاف. سبان هي واحد لا باليز ما كتنقصش الصرف. مارش يعني لاحظتوا ملي كتبت التكست تحط هنا صافي دير ما كيصوتيش لعندي. سي اون بريفيرونس انا بغيت نديرها بحال هكا باش ما تصوتيش لعندي. ça marche. ولكن ما غنقولش لي بوان فاليو باسكو هادي سي ان اوبجي اش تي ام ال. غنقول لي انر كما قلت لكم قبيله انر اش تي ام ال هي داخل اش تي ام ال. ندير واحد الميساج اللي كيعبر على ديك لا فالور اللي غتخرج لا سوم اي دو بوان بلس شنو هي لا فالور اللي غتاخذ لا سوم هي ار. ça marche. فوالا دونك الا ما كانت حتى شي حاجه غلط غادي نكتب لي هنا دو فالور. ندير لي مثلا 12 و 6 غندير لي بلس غيقول لي لا سوم اي 126. مشكل هذا شنو داير ليا هو انا شد 12 ولصقها مع 6 عطاتني 126. علاش؟ باسكو بالنسبه لي هو هاد جوج ماشي باسكو انا كتبت مع 6 غيعتبرهم هو دي نيميريك غيعتبرهم تكست بحال درت ليه هنا بون وهنا جوج. اش غيدير؟ غيلصقهم في فير. شوف معايا مزيان بون وهنا جوج. اش غيدير هو بلس ولات عندنا بونجور. اذا اش دار؟ الى كونكاتيني كنقول لاصق هاد الكلمه مع الكلمه. اذا انا خصني نعلمو نقول له ودي شوف هادي راه ماشي تكست هادي خصها تكون انا باغي نعتبرها اند اولا فلوت. وكنجي بين قوسين هنا نحصرهم بين قوسين تنقول ليه حول بارس لاش الانت وهاد الاي خصها تكون ماجيسكول. لاحظوا معايا فونكسيون كيعرفها. لا ميم شوز غندير الاخرى باسكو اي حاجه كتسيزها في الكلافي سي دو تكست بالنسبه لاي لغه. دابا بحال غنقول ليه هذاك القيمه اللي سيدي حولها بارسيه حول ولا كونفيرتير حول الانت وحط ليها في. اذا غيبدا يشوفهم كانت وغيحطهم ليا فعلا كانت اي اون فوا لي ميم فالور اللي عطيتو قبيله هاد الخطره غيدير ليهم 12 و 6 لا سوم ديال 18. ça marche. بالنسبه للعمليه الاخرين ولات واضحه الصوره. لا ميم شوز غادي نمشي نشد هاد اون كليك نيت نعاودها هنا ياك نقول لها عاوتاني اون كليك ايكال هاد الخطره بالنسبه ليا شنو هادي موان هي مثلا ديف نسميها ديف نقدر نختصر ديف. غنجي لهادي نقول لها شنو هي اون كليك ايكال توجور اون كليك ايكال برود لا فونكسيون برودوي. نقدر نختصر ولكن خصني نكتب السميه صحيحه في جافا سكريبت اون كليك ايكال ديف ولكن فونكسيون شتيها فونكسيون صوم. اذا غنمشي نصاوب هاد لي فونكسيون لاحظتوا بان كلشي غادي يكون بحال بحال. جو في بروند توت سيت فونكسيون اي جو في كوبيي ونكوليها كونترول في. هادي شنو هي؟ هادي نصاوب اللي بغيت دونك الترتيب ماشي ضروري. دونك ديف دونك جو لابلي ديف اي بيان سور ديف خاصني ندير هنا ناقص. بيان سور انا غنقول ليه لا ديفيرونس وغتبقى ديك ار هي نيت باسكو انا جي با
ماشي كل عمليه كريت ليها فاريابل ديالها كتعني ريزولتا لا مارش جو في بروندر عاوتاني لا ميم شوز كونترول في شحال دي ثاني عندي ديف عندي برود ياك هو كيعرفها دونك غنقول ليه هنا فوا وندير ليه هنا لو برودوي اي لاحظوا معايا لا خرجت لي غير الاولى صحيحه كلشي كيخرج صحيح برودوي باسكو كوبي كولي تكون متاكد بان هذيك الاخرين صحاح الوغ بيان سور لا ديرنيير هي ديف وغنقول ليه هنا قسمه بيان سور غنغير هنا الميساج ديفيزيون اي فوالا لو بروغرام ديالي اي بون جيسبر باني ما كنتش غابي عليكم ولكن اللي غتركزوا هو مع هاد لا فالور الاولى لا مارش اكتواليز اي فوالا دونك جو في سيزير 12 مع 6 ما غناخدش دي فالور صعاب دونك بلوس 918 ناقص 12 ناقص 3 12 في 6 72 12 قسمة 6 هي 2 لا مارش dernière chose نرجع لكم الوغ هنا شوفوا معايا مزيان هنا جي اكسيدي لهاد السبان بسميتها دونك نقدر اكسيدي لها بالاي دي ديالها جو في بروندر هاد السبان هادي ها هي غنخطرها في العوض ما نعطيها نخليها سميه نعطيها اي دي ايكال جو دير باغ اكزومبل اس ياك اذا انا سميتها اس اذا كيفاش غنأكسيدي لها غنأكسيدي لها بدياز اس علاش بيسكو سي ان ايدونتيفيكاتور دونك دياز كتعني اي دي مزيان غنشوفوا غنلقاو بان الاخرين ما بقاوش كيخرجوا ولكن هذه ولات كتخرج 12 على 6 بلس 118 الا درت لهادو ما كيخرجوش بقاو كيعطونا ماشي مشكل دونك اون توكا باسكو بقات سميتها سبان جو ميكسكوز غادي يخرجوا باسكو كيمشي للسبان ça marche j'espère بانكم فهمتوا et on se voit pour la vidéo prochaine